Assalamu alaikum, معكم محمد وهذه فيديو جديدة sur les structures de traitement conditionnel. المرة هذه باش نخدمو un problème, la résolution de l'équation ax carré plus bx plus c égale à 0 dans R. برشا مات برشا تكسير كرايم هذا كله ما فهمش منه، باش نخدمو حاجة سهلة حاجة بسيطة. هات نفهمو أول حاجة شنو يلزمني نعمل وشنو يلزمني نلقى. انت utilisateur باش تدخل لي كوفيسيون ال A وال B وال C وتستنى من الالغوريثم تاعك اللي يعطيك الفالور دو x باش تكون ليكواسيون تاعنا ax carré plus bx plus c égale 0. بالطبيعة كي تقولو find x باش تقولو هو x، لا لازمك نخدمو بالكدا. أول حاجة نحسبو دلتا اللي هو b carré moins 4ac selon السيني دو دلتا باش نخرجو دي ريزولتا. كان دلتا متاعي positif باش يكونو عندي دو solutions x1 égale à moins b plus racine de delta sur 2a, x2 égale à moins b moins racine de delta sur 2a. Quand delta égale à 0, وقتها automatiquement racine de delta égale à 0 وهذا باش نجرب عنه une solution double x1 égale à x2 égale à moins b sur 2a. كان دلتا متاعي نيجاتيف وقتها باش نقولو راه ما فماش solution dans R خاطر ما عنديش الحق نحط la racine d'une valeur négative. هذا هو البروغرام متاعي، هات نفهموه توا كيفاش يتخدم. Je déclare mes variables. On a A, B, C de type réel. Il y a les coefficients de l'équation. Delta est de type réel et c'est une valeur intermédiaire qui est égale à B carré moins 4AC. X1 et X2, ce sont des réels. Il y a les solutions de l'équation. Et ce programme taille équation avec un début équation. Écrire, donner la valeur de A, puis il y a un message de l'utilisateur qui dit donner la valeur de A. Lire A, et on a la valeur de l'utilisateur qui dit كيف كيف بالنسبة للB وبالC. دلتا égale à b carré moins 4ac. توا كان دلتا بوزيتيف معناها عندنا دو سوليسيون x1 x2 x1 moins b plus racine de delta sur 2a x2 moins b moins racine de delta sur 2a. فانا لازمني نثبت في لي بارونتيز نتاعي. وقتها je vais afficher les deux solutions x1 égale à x1 et x2 égale à x2. هنا il faut prendre en considération les x1 هذايا اللي ما بين les deux virgules هو باش يافيشي لي الريزولتا هذايا. كيف كيف بالنسبة ل x2 هو باش يافيشي لي الريزولتا هذايا. وقتها fin si fin équation. Par contre كان condition الأولى غلطة je vais tester à la deuxième condition. كان delta égale à 0 وقتها x1 égale à x2 donc il suffit نكتب x1 égale à moins b sur a كهو زيد باش نكتب الزوز ونقولو une solution double x1 égale à x2 égale à x1. fin si fin équation. Par contre كان الأولى غلطة الثانية غلطة donc automatiquement delta باش تكون négatif خاطر في الكونديسيون الاولى قلنا strictement بوزيتيف الثاني قلنا ايجال 0 دونك الكا اللي قاعد هي دلتا نيجاتيف. وقتها كي دلتا نيجاتيف ما عندناش سوليوشن دونك نكتب له با سوليوشن فان سي فان ايكواسيون. بروغرام ايكواسيون uses when certain var عندنا ال A عندنا ال B عندنا C عندنا x1 x2 delta de type réel. نبدأ begin end. باش عندي أول حاجة قلنا باش ندخل écrire donner la valeur de A. right ln donner la valeur de A. read ln A. كيما عملنا هذا باش نعمل نفس الحاجة اللي للبي و سي. سي بون دخلناهم 3 فالوريت. توا نحسب الدلتا متاعي. دلتا ايكال b fois b moins 4 fois a fois c. نبداو if delta strictement positif معناه begin end. البوت نتاع البيجين و end خاطر عندي plusieurs instructions. كي تبدا انستركسيون بركا جوست نكتبها ونتعدل else if. كي يبداو عندي اكثر من انستركسيون لازم نحط begin و end. x1 2 points égale 2 points égale
parenthèse moins b plus sqrt lié racine de delta sur 2 fois a où x2 تولي moins racine de delta وباش نافيشي الزوز راي tln deux solutions x1 égale valeur de x1 x2 égale valeur de x2 point virgule else if delta égale à 0 علاش عندي من instruction عندي زوز على خاطر باش نقولو x1 égale à moins b sur a باش نكتب لي الميساج نتاعي هذاك علاش نحطو begin and donc x1 égale le point égale moins b sur 2 fois a right ln solution double x1 égale x2 égale x1 else باش نقولو بعد دلتا نيجاتيف باش نقولو right ln pas de solution ok نكونو كمان كومبيليو نقص الثاني لهنا سي بون جاونا احلى جو هات نكزيكوتيو هنا ندخل 1 ندخل 2 ندخل 1 b carré اللي هي 2 fois 2 4 moins 4 fois 1 fois 1 puis يعطينا 0 مع الدلتا نتاعي ايكال 0 باش يخرج لي اون سوليسيون دوبل هذا ندخل توا 1 5 51 bon ou 1 51 au carré puis يجينا برشا moins 4 ac moins 4 puis يجينا دلتا بوزيتيف يخرج لي دو سوليسيون كيف كيف توا هاد ناخذو troisième cas كان b carré est 1, moins 4ac, moins 20, puis j'ai moins 19, et donc pas de solution. B, نغزلو لهنا. هنا عندنا sur 2a, نزيد sur 2a. تخيل a متاعك نيجاتيف، شو معناها؟ باش تقسم على 0. هي mathématiquement c'est impossible. هيت نشوفو شنو باش يقول لنا هو. كي ناخذ a égale à 0 وناخذ b وناخذ c دلتا متاعي باش يجينا b carré moins 4ac puis يجينا 25 خاطر b égale à 5 دلتا égale à 25 normalement يخرج لنا دو سوليسيون اور شنو قالك invalid floating point operation علاش فين في ليني 18 قالك راه فما حاجه سافا با ما عندكش الحق خاطر هنا نقسمو على 0 دونك لازم ناخذ اون كونسيديراسيون كاين a متاعي égale à 0 شنو كيفاش لازم نتصرف وهذا تو باش نشوفوه ديما رد بالنا كي نجيو نقسمو على العدد لازموش يكون العدد هذاك ايكال زيرو وكنحط غاسين عمري ما نحط غاسين على نومبر نيجاتيف دونك في الحالة مال a égale à 0 l'équation نتاعي باش تولي bx plus c égale à 0 c'est une équation du premier ordre les résolutions نتاعها bx égale à moins c x égale à moins c sur b ديما نراجع روحي ونقول راني عمرو لازمني نقسم على العدد ايكال à 0 دونك لهنا الb لازموش ايكال 0 وقت السوليسيون نتاعي باش تعطيني moins c sur b يجي يقول قايل فماش حاجه باش تعمل كيفاش نحط البي ايكال زيرو كيفاش نحط البي ايكال زيرو لازم ناخذ الكونسيديراسيون الكا هذاك وقت ليكواسيون نتاعي باش تولي لي سي ايكال زيرو a x carré plus bx plus c ايكال زيرو ال a ايكال زيرو دونك a x carré باش يعطيني يتنحى bx باش يتنحى باش تقعد لي c ايكال زيرو معناتها انا باش ندخلو الفالور دو سي وسولون دو فالور دو سي هذايا باش نقول فما شنو فما سوليسيون ولا كان السي نتاعي ايكال زيرو شو معناتها 0 égale 0 donc tout l'ensemble R est une solution خاطر هنا quelle que soit la valeur de x
0 il est toujours égal à 0 donc c'est. Par contre quand on a la valeur de 5 je prends le 5 égale à 0 c'est impossible عمره ما يجي 5 égale à 0 donc ديما نرجع روحي ونقول كان ال A égale à 0 وال B ماهوش différent 0 معناتها باش تولي لي l'équation du premier ordre solution نتاعها moins C sur B كان A égale à 0 وال B égale à 0 راهي باش تولي une constante égale à 0 الكونستانت هذيك كانها هي 0 زاده باش تولي لي 0 égale à 0 donc quelle que soit la valeur de x باش تجي ديما صحيحه. Par contre كان الكونستانت هذيك elle est différente de 0 راهو سي امبوسيبل عمره ما يكون عدد مخالف للصفر يساوي صفر عمرك ما تقول 10 يساوي صفر معناتها صحيح سي امبوسيبل. نفس الخدمه نتاعنا نقولوا donner la valeur de a lire a donner la valeur de b lire b donner la valeur de c lire c. b كان a égale à 0 et b différent 0 معناتها l'équation نتاعي elle est de premier ordre ou solution unique de type moins c sur b. Ainsi fin équation. Par contre كاين الكونديسيون الاولى غلطه اش معناها soit a ماهيش égale à 0 ou bien b égale à 0 واحدة منهم تطيح السيب كلها ونقولوا وقتها تعديو على الكونديسيون الثانية est-ce que a égale à 0 et b égale à 0 et c égale à 0 كان صحيح اش معناتها l'équation بتاعي elle est d'ordre 0 معناتها constante égale à 0 والconstante هذيك هي égale à 0 وقتها c'est tout est une solution هذا 0 il est égal à toujours à 0 ainsi fin équation. Quelle est la غلطة الثانية غلطة je teste sur la troisième a égale à 0 et b égale à 0 et c différent de 0 كان هذه صحيحة اش معناها l'équation d'ordre 0 une constante égale à 0 une constante هذيك il est différent de 0 5 يساوي صفر ce qui est impossible et donc fin équation. تو نجيو كان الأولى غلطة الثانية غلطة الثالثة غلطة باش نجي ديريكتومون للرابعة معناتها l'équation نتاعي 100% du second degré. وقتها باش نخدم كيما الخدمه خدمناها من الاول بالكل نكالكول دلتا كان دلتا بوزيتيف كان دلتا ايغال 0 ou bien sinon دلتا نيجاتيف فانسي فان ايكواسيون. هي توا نحسنوا في الكود نتاعنا f a égale à 0 and b différent de 0 then ني وقتها باش تكون ليكواسيون نتاعنا دو بروميير اوردر والسوليوشن نتاعها moins b moins c sur b right ln solution unique égale à moins c sur b. هنا حتى كان ندخل لي c égale à 0 بتعطيني une solution عندي solution هي 0. بالكونت الخدمه نتاعي ما تتعديش خاطر لازمني لهنا نحط بارونتيز منها ديما كيبداو عندي اكثر من كونديسيون نحطهم كلهم ما بين بارونتيز كيف عندنا غلطه اخرى اللي هي لازمش يكون بوين فيرغول في اخر الانستركسيون ديما قبل اس قلنا ما نحطش بوين فيرغول else if قلنا توا كان a égale à 0 and b égale à 0 باش تولي لي كونستانت égale à 0 هات ناخذ لو كا اللي c égale à 0 اش معناتها 0 égale à 0 donc لهنا quelle que soit la valeur de x l'équation elle existe toujours est vraie donc هنا tout est une solution. كيف هذه الناحية else if a égale à 0 and b égale à 0 and c différent de 0 معناتها c égale à 0 تقولو 5 يساوي صفر اللي هي غلطة باش يقولك راهي تلين impossible point virgule نحيوها else else توا ما عنديش مشكلة ما عندي حتى كونترات باش تولي دلتا متاعي فيها مشاكل تولي ايكواسيون متاعي نضمن لي هي سكون دوغري قلنا عن اكثر من انستركسيون هذاك علاش نعمل begin و end كي الخدمة متاعي تكون منظمة
وديما بعد على بعض، ديما الخطوات تاعي تكون منظمة. عندنا غلطة لهنا شناهي ناقص هذين، جاونا أحلى جو. هات ناخذو الكا اللي الأ متاعي زيرو والبي متاعي ماهوش زيرو، دونك هنا باش تولي إيكواسيون دو بروميي أوردر اللي هي موان سي سور بي موان، هات نقولو ان، دونك باش يجيني موان ان سور 5 اللي هي موان زيرو دو موان 0,2. فوالا موان 2 10 puissance موان 1 اللي هي او هي اكسبوزون موان 1 معناتها 10 puissance موان 1. هات ناخد a égale à 0 البي égale à 0 و c égale à 0. اش معناها؟ معناتها 0 égale à 0 كل que soit la valeur de x اللي باش تدخلها انت، وهذه elle est toujours vraie. Donc اي solution tout est une solution. هات نجربو كا واحد اخر اللي a égale à 0 b égale à 0 c égale à 5. تقولو 5 égale à 0 باش يقول لك impossible. وكان نخدمو بالكامل كنا نخدمو فيهم عاديين، ما ماشي الاي ماهيش زيرو، دونك ايكواسيون تاعنا باش تجي سكون دوغري وهو سوا دلتا بوزيتيف دلتا نيجاتيف دلتا ايغال زيرو، و سولون لا فالور دو سين دو دلتا او بيان لا فالور دو دلتا نجمو نقولو عندنا سوليوشن ولا ما عندناش سوليوشن. في الكا هذا اون با دو سوليوشن. فوالا كملنا بارتي نتاع الكود. الفيديو الجاي باش يكون على قريب ان شاء الله، ما تنساوش ابونيفو جيم بارتاج. تحياتي.